لك التكريم يا معلمتي، ففيك تجمعت زين الخصال، بعلمك قد علوت اليوم قدرا، فقدرك بين كل الناس عالي، فعذرا ربة الأجيال عذرا، بحقك لن يفي أبدا مقالي. سأشكركم ما حييت معلماتي، لأن لكن فضل الوالدات، معلمتي أقدرها، معلمتي أحترمها، معلمتي أسأل الله أن يزيد لها أجرها، معلمتي أقدرها لأنها شعاع نور، أعظمها لأنها حب وقور، أتمنى لها الحياة السعيدة، أتمنى لها الحياة المديدة، معلمتي لها منا أجمل تحية، سلام هو لها وتحية صباحية، معلمتي تعلمنا أن للنجاح قيمة، تعلمنا منك أن للنجاح قيمة ومعنى، منك تعلمنا كيف يكون التفاني والإخلاص في العمل، ومعك آمنا أن لا مستحيل في سبيل الإبداع والرقي، لذا ففرنا بكل الحب. شكرا يا لساني صمت وقلبي تكلم، لساني صمت وقلبي تكلم، ويهدي الخير للناس فينا، ويهدي الخير للناس فينا، نبوس ايدك وراسك ونعل قدرك، لاجل علمك وصبرك وسع صدرك، كن على قدرك لعلمك وصبرك وسع صدرك، ونفذ العمر كل العمر لأجلك، ونفذ العمر كل العمر لأجلك، ونروي صافي علمك ومرتوي، وأرقام الحساب الفضلك تعد، عيوني والدنيا بتشهد.